كثير مرات قربت فيها من الموت. أكثر مرة. أكثر مرة قربت فيها من الموت بعتقد بسوريا. ايه، كان في عبوة ناسفة بالحي تبعنا، وكان هن وعم بفكوها انفجرت تحت بيتنا. قد ما انا بدقق رحت بحثت عن الموضوع، هو فك الصاعق وفك الشظايا، بس ما انتبه انه العبوة الناسفة هي فيها صاعقين. تخيل قد ايه قوية، كانت رح الحي تبعنا كله. ففك الصاعق رماها بالارض، انفجر صاعق واحد كسر كل الازاز تبع هيك. لربما كان ممكن يعني بالنهاية. شو جاء في وقتك؟ شو جاء في بالك وقتها؟ عم فكر كانت امي قدامي، كانت عائلتي قدامي، عم فكر شو كيف في ساعدهم. ما كنت عم فكر بحالي، مش مركز باللحظة هلا حاليا، بس في اقول لك شعوري او لما طلعت وشفت الدم، لما شفت الاشلاء، كنت صغير، عم بحكيك عن حدا عمره 9 سنين. بقيت الصورة براسي شي 3-4 سنين.